تعال اقول لكم شلون اطلع نفسي من ال mood المو حلو. صار لي يومين مريضة ونفسيتي مو احسن شي، واكيد مبين على وجهي وعلى شعري. نمت البارحة بهدوم الطلعة وقعدت اليوم الساعة 8 بالليل. تعالوا اشوفكم شلون اقدر احسن mood ي واصير احسن. طلع دشداشتي كلش مريحة، لازم اخذ دش على مود كل الطاقة السلبية اللي بيها هذه تروح. يلا نبدأ. هسه راح اغسل وجهي بهذا الغسول. هسه احط كريم للبشرة، هسه نرطب الجسم ونحط له العطور مالته. لبست الدشداشة، راح احط هسه حمرة خفيفة وايلاينر. يلا مع شلون اختلف. نمشط شعري، احط سيرم تشي لان اني اموت عليه. وهيجي خلصت، راح احط هسه العطر، كلش احب هذا العطر. هيجي خلصت، اسوي لي شاي عراقي او قهوة. طبعا بعد قد نفسيتي تحسنت كلش هواي، صرت احسن. Bye.